اكبر غلطه عملها النادي الاهلي يا جماعه اللي هو مشى سيد عبد الحفيظ. من ساعه لما مشى وفي هري بيحصل في النادي الاهلي، كل شويه تلاقي تغريده بتنزل، لا اصل مش عارف مين شكل مع مين، امام عاشور الشكل مع الشناوي، لا مش عارف مين ضرب مين، لا اصل عمر كمان وهو بيستحمى اتزحلق في صابونه فايديه. انا مالي، انا ما يستحمى ما يعملهاش لازمه تنزل اساسا. ولا يقول لك اصل احنا بنرد على الاشاعات ما تردش يا عم، ريح دماغك، ما توجعش دماغك بهيافات. ما كانش هو بيوصي الكلام ده كله. تلاقي لعيبه مهمه تمشي، تلاقي حمدي فتحي بيمشي، تلاقي احمد عبد المنعم بيمشي، تلاقي اليو ديانج بيمشي، تلاقي مش عارف احمد عبد القادر بيمشي، تلاقي ما فيش نظام، ما فيش فيها هبل بيحصل. يا جماعه يا جماعه كان عامل خوف في النادي الاهلي. عارف انت فاكر انت لما احمد الشيخ كان بيتكلم مع صحفي عمل له بس كده اهو، قال له والله يا سيد ما هو مش عارف، انا خاف يا جماعه، كان عامل خوف، كان عامل رهبه. فانا عايز سيد عبد الحفيظ تاني يرجع للاهلي، بس ده اخر الكلام. بس سلام.